100 فيديو في 5 دقائق. كنتي صانع محتوى، هذا الفيديو ليك. السلام عليكم واهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. وقبل ما تنساوش ال like والاشتراك في القناة باش تعم الفائده. قبل ما نبداو خاصني نقول لكم واحد الحاجة اللي مهمة بزاف. الميزة اللي غادي نشرح لكم اليوم اللي هي انشاء الصفحات ولا الفيديوهات بشكل اوتوماتيكي باستعمال جدول راه متوفرة فقط في Canva، ولكن ما تخافوش حيت انا شرحت لكم في فيديو قبل في هذه القناة هذه اللي كيبين طريقه تفعيل Canva Pro بطريقة قانونية 100%، وغادي نخلي لكم ال link ديال هذا الفيديو في صندوق الوصف مباشرة بعد ما تشوفوه، ومن بعد ترجعوا وتكملوا الخدمة بكل سهولة. دابا نرجعوا للموضوع ديال اليوم اللي هو غادي نوريكم كيفاش تخليو Canva يصايب لكم العشرات وحتى مئات الصفحات والفيديوهات بضغطه واحدة باستعمال جدول فقط. تابعوا معايا مزيان، راه هاد التقنية كنعتبرها سر من اسرار الانتاج السريع للمحتوى. اول خطوة كنمشيو ل canva.com ونختاروا تصميم جديد، سواء فيديو ولا présentation. هنا عندي accueil، كندخلوا l'accueil، كاين vos designs وكاين les modèles وكاين AI Canva. انا كنمشي les modèles، وهنا في la recherche كنسيزي vidéo YouTube entrée وكيعطيني les modèles. كنختار من بين هاد les modèles هادو، كنختار موديل واحد نخدم عليه. كنصاوبوا الصفحة الاساسية اللي غادي نكروها، وكنجهزوا الخلفيه، الالوان، الخطوط وحتى الصور اللي ثابتين. وهاد الصفحة هي اللي غادي نسخو عليها السطور ديال الجدول ديالنا. كنمشيو ChatGPT وكنعطيه un mot clé، قلت ليه عطيني افكار تحفيزيه لصناعة النجاح، ولكن عطيهم ليا على شكل جدول. هنا عطاني 10 les lignes، ولكن طلبت منه انه يقترح عليا 20 سطر، وهكذا الجدول ديالي اصبح جاهز. هنا نديرو la mise en page ديال ال document ديالنا. غادي ناخذ جملة من الجدول، هنا عندنا الطموح محرك النجاح، غادي نكوليوها في هاد le texte هذا، وغادي نغيرو ال texte على حساب ال volume اللي بغينا. بالنسبة ل épisode 001 هنا غادي نديرو اللوغو ديال ال logo ديال la chaîne ديالك ولا الموقع ديالك، وهنا غادي نموديفيو، غناخدو ال texte اللي عطانا ChatGPT انه يدفعك للاستمرار رغم الصعوبات، نكوليوها في ال texte. وهنا غنديرو la mise en page ديال ال document اللي بغينا على مستوى ال volume ولا الالوان ولا كل واحد يختار على حسب الذوق ديالو، على حسب الحجم ديال la photo كيفاش بغيتيها. هنا بالنسبة للالوان كنختاروا كنسيليكسيونيو la phrase وكنبدلو الالوان، سواء الحمار ولا الازرق ولا اي لون بغينا، كل واحد والذوق ديالو. هنا عاوتاني هاد la phrase هادي كنقدروا نبدلوها ولا نكبروها ولا كيف ما بغينا وعلى حسب الذوق ديالنا. ملي كنكملوا la mise en page ديال ال document ولانه يدفعك للاستمرار رغم الصعوبات، هنا كنقادو la mise en page ديال ال document. بالنسبة l'animation هنا كاين levé، balayage، fondu، animer les deux à l'entrée à la sortie. هنا كاين les angles كيفاش بغيتي الزاوية تدخل تخرج، وهنا ال vitesse. كاين بزاف ديال les choix pour la mise en page ديال الفيديو. هنا les textes، les polices، الانواع ديال les textes، les polices recommandées كتقدر تبدلها كيف ما بغيتي. كاين بزاف ديال les choix. هنا style du document، كاين l'en-tête، sous-titre، le corps، كيفاش بغيتي ال volume ديالو. هنا كنكون درت la mise en page ديال ال document كيف ما بغيت انا على حسب الذوق ديالي. هنا كاين transparence، كاين position، animer، les effets، les textes italique، souligné، وكاين ال volume ديال ال texte صغير ولا كبير ولا و les styles de texte. كاين بزاف ديال les choix pour la mise en page ديال ال document. واخيرا المرحلة المهمة في هذا الفيديو، في هذا الجانب هذا اللي على اليسار ديالك عندنا texte، عندنا marque، عندنا importer، les outils، les projets، les applications، Media Magic، ولا dernière option كاين عندي créer en bloc. غادي ندخلو créer en bloc. هنا عندي saisir des données manuellement، غادي نكليكيو عليها. هنا كيطلع ليا ajouter des données، غادي نسيبريمي، effacer le tableau، وهنا كنكوبيو le tableau اللي عطانا ChatGPT اللي فيه 20 سطر، كنكوبيو وكنديرو ليه coller هنا في le tableau. بعد ما كولينا le texte اللي جبنا من ChatGPT وكولينا هنا في الطابلو، من بعد terminer كنمشيو la phrase طموح محرك النجاح. la phrase اللي فيها طموح محرك النجاح كنكليكيو على هذيك la case، les 3 points كنكليكيو عليهم وكنمشيو ل connecter les données وكنختاروا le vide 1، le texte اللي فيه le vide 1. تما كنكونوا بروغرامينا la phrase. كنمشيو la phrase الثانية اللي فيها لانه يدفعك باستمرار رغم الصعوبات، ال bouton droit وكنمشيو هذوك الثلاثة النقاطي كنكليكيو عليهم وكنديرو connecter les données، وهكا كنكونوا بروغرامينا le vide 2 بال texte الثاني ديال الطابلو. من بعد كتاكتيفي ليا continuer، كنكليكي على continuer et من بعد كيطلع ليا une case فيها créer les 20 designs، كنديرو créer les 20 designs وكيطلعوا ليا جميع الصفحات ديال الفيديوهات اللي انا، وهكا كتكون حصلتي على بزاف ديال les pages وبزاف ديال الفيديوهات ضغطات زر. هانتوما شفتوا دابا كيفاش باستعمال واحد الجدول اللي بسيط نقدر نخلي Canva يصايب ليا مئات الصفحات والفيديوهات في ثواني. الميزة صراحة قوية بزاف وما كتستافد منها غير الناس اللي عارفين قيمتها. وبالنسبة للناس اللي مازال ما فعلوش Canva Pro، فكنبغي نذكركم باللي الفيديو في القناة راه فيه الطريقة وفيه الشرح خطوة بخطوه، تبعوها وفعلوا لهاد الميزة لانها مهمة بزاف وغادي تعاونكم في تطوير المحتوى. كيف ما العادة ما تنساوش like، اشتراك في القناة، وشكرا.